زي ما انتم سامعين، زي ما انتم سامعين. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. زي ما انتم سامعين كل يوم زي هيك. سامعين؟ سامعين؟ لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. زي ما انتم سامعين، زي ما انتم شايفين، من قلب غزة العزة صامدين، صامدين، صامدين. زي ما انتم سامعين، سامعين؟ لا إله إلا الله. سامعين؟ لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. تعال الله أكبر ولله الحمد. نحن نموت بعزة في أرض غزة، صامدين.